عاملي حالك ما بتعرفي. شو بيعرفني لك شو صار؟ شفتك بعيني، ما حدا قال لي. حبيبي طبعا بدك تشوفني مو انا نايمة قدامك. غشمي حالك لقلك، غشمي حالك. وين المحرمة؟ انو محرمة؟ يلي اعطاك اياها طالعيها من عندك. قلت لك ما بعرفه. يعني عم تخافي عليه، بدك اياه ما ينكشف قدامي ما. حبيبي انا عندي رجال ما ببدله بذهب الدنيا كلها، بيسوى كل رجال العالم. مين هو؟ مين هو؟ قولي لي مين مين؟ انت. انا؟ يعني ما بتعرفي؟ شفيق شيل هالوسواس من راسك الله يخليك وخليني نام. طيب الصباح رباح حياة.